عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين هانيين؟ كنتمنى تكونوا مزيانين هانيين. كنطول عليكم الغيبه، دابا غير سمحوا لي وها على حساب الوقت وصافي. دابا راه حنا قنطنا في العشيه، خرجنا لبلاصه فيها الزيتون والجبل، جينا نفوجوا شويه. ايوا ما كاين هذا العام لا شتا لا والو، طلبوا معنا ان شاء الله يرحمنا الله بشي شويه ديال الشتا على قد النفع ان شاء الله يا ربي امين. ايوا جينا في العشيه، جبنا غير قهوه اتاي درناهم في الدار وجبناهم حتى غير ما ظهرنا في العشيه. انتما كما كتشوفوا، وقلت علاش لا ما نشاركهمش معاكم. وانتما كتشوفوا الزيتون والجبل هنايا، الجبل ديال الناظور قرقو من هاد الجهه. منا حنا جينا غير العشيه، ما كانش الوقت، جينا غنديروا غير دوره خفيفه وها ان شاء الله. انتما كما كتشوفوا الزيتون هنايا، الطبيعه مزيانه هنايا. ايوا جينا نرميو القنط. ايوا نطلبوا الله يهز علينا هذا الوباء ان شاء الله، تولي الماء مجاريها واحسن ان شاء الله يا ربي امين. الناس مريضه، كلشي مريض، كلشي مكحكح كلشي. ايوا جينا نرميو القنط هنايا في هذا العشي. هانتوما كما كتشوفوا جبنا القهوه، جبنا اتاي. ايوا هادشي خفيف وها ما كناش دايرين غادي نخرجوا، هذاك الشيء علاش. ايوا بالصحه والراحه. ايوا سمحوا لنا، وكنشكركم على الكومنتيرات ديالكم الزوينه، كنشكركم على كتشكروني كتدعموني، كنشكركم بزاف داخل المغرب وخارج المغرب. ايوا هانتوما معنا، حنا كنشربوا القهوه ديالنا. ايوا بالصحه والراحه.